وفيلمنا صديقي بيبدأ مع بنتين صغيرين في عيد الهالوين اللي كانوا بيجوا لبيت بنت اسمها نانسي. كانت جميلة كده، مزة كده، هتشوفها انت كده هتعجبك من أول نظرة. المهم نانسي كانت عاجباهم جدا البنتين، وده لأنها ما خلفتش رغم إن هي متجوزة بقالها 10 سنين. المهم بقى صاحبنا جوزها في اليوم ده بالليل لاحظ إن في حرامي في البيت، وبما إن جوزها كان ضابط في البحرية فكان لميح وعنده كمان بندقية. المهم صاحبنا طلع البندقية على طول وضرب الحرامي بالرصاصة فقتل الحرامي، لكن الحرامي بيقع على سور البيت وبيكسر السور بتاع البيت. نيجي بقى للشخص التاني معانا واللي هو توم. توم كان شغال مسوق عقارات، وكان يعني بيحاول يبيع اي حاجه لاي حد. المهم بقى كان عنده مرة جميله جدا متجوزها، يعني بنت جميله جدا بيحبها وهي بتحبه، وعنده ابن صغير، لكن مصاريف المعيشه كانت عاليه عليهم جدا، عشان كده قررت ان هي تنزل تساعده وتشتغل معاه. لكنه قال لها يا حبيبتي لا ما تنزليش، انا هقدر اعمل كل حاجه بنفسي. المهم بقى صاحبنا كان عنده بقى ايه، راح للعائله اللي اسمها والتر علشان طبعا يصلح لهم السور، لانه كان بيشتغل بعد مسوق العقارات اي شغلانه تيجي في اي حاجه يقدر يصلحها كان بيروح على طول، وهناك بيروح ووالتر بيبص له كده ايه من فوق لتحت. المهم بقى والمهم يا صديقي، لو انت وصلت للمرحله دي معايا ما تنساش تعمل لايك للفيديو واشتراك ليا يا صديقي في القناه عشان تدعمني اكمل فيديوهات. المهم بقى صاحبتنا نانسي بتنزل بقى بفستانها الجميل وبتحاول تعمل حركات اغراء لجوزها اللي هو اسمه والتر، يمكن يحصل امل وتجيب عيل ولا حاجه، لكنه بيبقى مهمل جدا، فبتتضايق عليه وبتزعق له وبتشتمه وبتطلع فوق، فبيطلع وراها بيقول لها طلعت عليا نصك، تعالي بقى يا حلوه، وبيهددها ان هي لو عملت كده تاني بجد هيخلي يومها الاخير، لكنها بتبص له بشراسه وتقول له ما هو انت لو كنت راجل كنت خليتني اجيب عيل، يا دي الفضايح. المهم بقى جوزها التاني او صاحبنا التاني بيروح يشتغل وبيعمل حاجات في السور، يعني صاحبتنا نانسي عينها بتيجي منه، لو مش هخلف من جوزي هخلف من اي حد وخلاص، فبتروح لصاحبنا وبتتعرف عليه وبيتعرف عليها، لكن صاحبنا بيبص لها جامد، واثناء لما هو كان بيبص لها جامد طبعا ايه اللي حصل، خبط صباعه فتعور، فقالت له تعالى علشان نداري الجرح ده. صاحبنا راح يداري الجرح ده فبتبوس الواوا، يا ريتني كنت الواوا. المهم صاحبنا بقى والتر خد باله من الحاجات ديت، فجاب بندقيه وبدا يصطاد حمام جنبيه، يعني اللي هو بقول لك ايه، دي مراتي خلي بالك بدل ما اغزك يعني. المهم بقى الوقت بيأخر وصاحبنا لسه ما خلصش السور، وبيلاقي ان الليل ليل، فبيروح لهم بيقول له ان هو هيجي الصبح يكمل المكان ده. فطبعا والتر قال له بما انك ما خلصتش طبعا مش هديك فلوس دلوقتي، تعالى بكره بقى بحاسبك بكره. فنانسي بتقول له بات معانا النهارده وكمل بكره، لكنه بيرفض وبيقول لها لان انا عندي مراتي وابني لازم نروح لهم. صاحبنا بيروح علشان يشغل العربيه، لكن العربيه مش بتشتغل معاه، واضح كده ان نانسي عطلتها. تعالى بقى معانا بقى يرجع تاني للبيت ويقول لهم ان هو بقى عايز الراجل اللي هو يبات عندهم النهارده لحد بس لما العاصفه ما تخلص. المهم قال لهم كمان اللي هو عايز يكلم مراته في التليفون، فبيكلمها وبيقول لها يا حبيبتي ان هو مش هيقدر يجي لانه اخر وهو ما بيخلصش الشغل لسه، فطبعا كانت قلقانه وخايفه، لكنه بيقول لها ما تقلقيش اول لما اخلص على طول هرجع لك مره تانية. صاحبتنا نانسي بقى كانت عاجبها الموضوع ده جدا جدا، وبعد كده قعدوا كلهم وعزموه على العشاء بحيث ان هو يتعشى معاهم قبل ما يروح، طبعا الطفل واجبه برضه. نانسي بقى كانت اكتر حد منبسط. نانسي قامت تجيب حاجه فجوزها هددها وقال له ما تبصش للحاجه مش ليك علشان ما تاخدش فيك، يعني ما علينا. المهم نانسي بترجع ولكنها ما بتعملش بالمثل اللي قاله جوزها، وبتحط رجلها لا مؤاخذه من تحت الترابيزه. بعد كده بقى العشاء بينتهي الحمد لله، بعد ما نانسي بتستفز جوزها وبتقول له بقى تعالى معايا اوريك هتنام فين، في اوضتها. لا مش كده، يعني في اوضتها كانت بتغير يعني، وقالت له استنى على السرير. صاحبنا بقى كان مستني ومستغرب اللي هو ايه ده وايه اللي انا شايفه ده. بعد كده بتيجي تقعد على السرير وبتحكي له احزانها يعني، فصاحبنا حس ان في حاجه غلط فخرج بره على طول الاوضه علشان طبعا النيه مش حلوه يعني، فخرجت وراه ووقع على الارض، فوقعت وراه وحطت رجليها كده وبص منظر حضاري من تحت وبتقول له بقول لك ايه ما تيجي معايا سكه. المهم بقى صاحبنا كان هيجي معاه سكه بالفعل، لكن سمع ان جوزها جاي فراح نام على طول وقال الحمد لله اليوم خلص على كده. اليوم يخلص على كده؟ لا، جوزها هيصحيه يقول له تعالى معايا انا عايزك يا حبيبي نقعد ايه في الروف ندردش انا وانت سوا، وبيقول له اللي هو كان جندي في البحريه وان هو طلع بفرقه قبل كده بتاعته في مهمه والفرقه بتاعته كلها ماتت علشان كده ما نزلش الشغل مره تانية لانه محبط، وبيقول له ان مراته نانسي عندها سرطان وهو عايز يقتلها علشان يريحها من السرطان اللي هو فيه، لكنه بيحبها فمش قادر، وبيعرض عليه شنطه فلوس مليانه كتير بقابل ان هو يقتلها ويسمها علشان يريحها من عذابها. صاحبنا راح لها هناك بقى وهي بتاخد دش تستحمى، وصاحبتنا خدت بالها ان هو واقف هناك وبيبص عليها، فردته وقالت له بقول لك ايه ممكن تخش ندردش عادي يعني، ده انا كده بستحمى يعني مش حاجه عيب يعني. المهم صاحبنا دخل وسمع الكلام وهي بدات تتكلم معاه وبتقول له ان هي معجبه بيه وان هي وهي يعني نفسها في عيل يعني. صاحبنا ما خدش باله الا هو بيقوم من جنبها بعد ما عملوا شاي بلبن اكيد يعني. بعد كده لما قامت بقى صاحبنا بيلبس بسرعه علشان جوزها ما يجيش، لكنها بتلاحظ ان في ازازه سامي موجوده تحتيها في الهواء،
فبتقول له ايه السم ده وجبته منين؟ فقال لها كل حاجه، ان جوزها هو اللي قال لها ان هي عندها سرطان وان الخ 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 الخ. فقالت له ان الكلام ده ما حصلش وان جوزها كذاب. فطبعا صاحبتنا راحت لجوزها على طول وواجهته واتخانقت معاه وضربته بالسكينه لكن جت في ايديه. طبعا بعد كده بيتناقش معاها لكن جوزها على طول راح مديها بالبنيه وقعها على الارض واغمى عليها وهدده وقال له اقتلها لما انا هقتلك بالمسدس. بعد كده صاحبنا ما رضيش ان هو يقتلها طبعا ولا خاف من جوزها واتخانق مع جوزها وضربه كام بنيه كده وقدر ان هو يغلب جوزها في معركه يعني. بعد كده بقى راح يصحي نانسي وربط جوزها طبعا في الايه في البتاع دوت. فهي قالت له الحقني يا انقذني بجد وبتدخل في علاقه معاه قدام جوزها اللي هو ايه يلا بينا نهرب ونسيبه من هنا، يلا بينا نهرب ونسيب المجنون ده. لكن جوزها قال له بقول لك ايه قبل ما تهرب ادخل السرداب اللي عندنا في الاوضه، هتلاقي كده سرداب في البيت ادخله وانت تعرف هيقتل المره اللي اسمها نانسي. فبيدخل السرداب غصب عنها فبتتضايق وبتروح تفك جوزها وبتقول له يلا بينا نخلص منه بقى بدل ما يودينا في داهيه الله يخرب بيتك. واضح كده ان هي عامله مصيبه. صاحبنا بيروح جوه وبيلاقي كام شاب هناك مقتول وميت. واضح كده ان نانسي كانت بتاخد الشباب ديت لا مؤاخذه يعني وبتعمل معاهم علاقه. بعد كده طبعا جوزها بيغير وبيقتلهم يعني. المهم بقى اصحابنا قرروا ان هم يقتلوه وبيجروا وراه علشان يقتلوه لكن صاحبنا بيقاوم وبيحاول ان هو يهرب منهم. لكن صاحبنا في الاخر بياخد ضربه على دماغه وبيقع في الارض وما بيقدرش ان هو يسيطر. المهم بقى قرروا ان هم ما يقتلوش، قرروا ان هم يبلغوا عنه فحطوه في العربيه كده بره وحطوا جنبيه جثه 2 شباب على اساس ان هو اتخانق معاهم يعني ومشي. المهم يعني بلغوا البوليس عنه والبوليس جه قبض عليه وقال له بقى الضابط قال له كالتالي انت رحت تصلح لهم السور، اعجبت بالوليه، حاولت تعمل معاها علاقه، جوزها شافك هربت وانت بتهرب، قفشك شاب فالشاب اللي اتخانقت معاه فقتلته. قصه سيناريو مش داخله دماغنا بجنيه. وجابوا مراته بقى قالت له انت خاين ودخلت علاقه معاها الست ومش عارف ايه، انا مش عايز اعرفك تاني مره تانيه يا جبان. وبتسيبه وبتمشي كده وبتقول له كل اللي بينا انتهى ومالكش عيال عندك ولا عليك عندي اي حاجه. وصاحبنا رغم ان هو مظلوم لكنه خسر كل حاجه. المهم بقى البوليس راح هناك البيت علشان يحقق في السرداب اللي هو قال عليه وبتجيب له مفتشه بقى مذكره تفتيش رسميه من الحكومه او من النيابه. وبيروح هناك والتر بقى مش يخبي العيال اللي عنده مقتولين والسرداب وكل حاجه، لا بيخلي كل حاجه زي ما هي، مش فاهم ايه الحبكه في كده يعني. المهم بقى بيقول لها واضح ان احنا اتقفشنا يا عروسه يلا بينا نهرب. فبتقول له قشطه فبيهرب هو وبيسيبها وبتقول له يا كلب يا كلب وفعلا بيهرب وبيسيبها والبوكس بيقبض عليها هي. وصاحبنا التانية بياخد افراج بقى الحمد لله. لكن بيروح لمراته لكن مراته بتقول له الخاين هيفضل خاين، ماليش دعوه انت قتلت ولا لا لكنك خاين، وبتسيبه وبتمشي. بيفضل بقى يبص في الذكريات والصور وان هو خسر حاجات كتير جدا. لكن والتر بقى بيجيب مراته وبيقول له انت بوظت حياتي علشان كده لازم انا ابوظ حياتك، انت خليت مراتي اللي انا بحبها الوحيده تخش السجن علشان كده انا هخلصك من مراتك. اللي هو انت عبيط انت مظلوم انت ظالم يا ابني. فقال له بقول لك ايه اقتلني انا وبلاش هي. فبيسمع كلامه وبيديله بالرصاصه في بطنه على طول. بعد كده صاحبنا بيغمى عليه فبياخده بقى والبوليس بيجي بيقول له يا والتر سلم نفسك المكان كله محاصر. وبيقول له اوعدك اللي انا هريحك البوليس. فبيسيب الراجل فالبوليس بيريحه وبيقتله. صدقوا بجد صدقوا ما كدبوش. وبعد كده صاحبنا بقى مراته بتسامحه وبتقول له اديك اخر فرصه وبيرجع لمراته. وبكده الحمد لله بينتهي معانا الفيلم ده يا صديقي. وما تنساش تعمل لايك للفيديو واشتراك ليا في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.